خلانا نطلعوا هذا المشروع ويكون دابا une réalité. راكم دابا في المعمل ديال نيو موتور هنا في عين عوده، اللي ما خلانا ما نستثمروش ملايير حيت ما كانوش عندنا به هو الاول. كنبغي نقول لكم انني فخور الحمد لله، لان من بين الناس اللي ساهموا واللي كيساهموا كل نهار في انجاح هذا المشروع الوطني. بالنسبة لنا حتى مشروع، هذا مشروع وطني اللي الحمد لله كل شيء المغاربة كيترقبوه. اول حاجة نبغي نشير لها هو ان الحمد لله هذا المشروع مبني على شباب مغاربه، اول حاجه. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بجميع الإخوة والأخوات المتابعين على القناة، قناتكم فسحة، في هذا المباشر الجديد. يا ريت الإخوان يعطونا الحالة ديال الصوت في هذا المباشر، وغادي نعاودوا نسمعوا المقطع لأنه مهم وسيبنى عليه، لأن سمعنا بزاف الناس كيشكوا في مغربية الصحراء، عفوا مغربية السيارة. إن السيارة ستبقى في مغربيتها والمغرب سيبقى في سيارته، لذلك.